حاليا في الأسواق. صباثم تقدم الديوان الصوتي الأول للشاعر ابن عامر البدارين. عامريات عامريات عامريات. من شاعرها الصيد بيني وبين جمر الغضا بيننا يا زين، راسي عالي ومذموم ادرس مدار كاتب قلبي والشاعر زجاجي للناس من الجنوب لا شمال، الخيل من حسه يجيها عامريات عامريات. شفتي طيفة احبه مخلي في ضيني، كثر ما احبك عن الناس مغنيني، والاشحف القدم عرضه لنا بالحنيشه، المراسيل دون الترف من لده، وين بس الفتى في دبرته. حاليا في الأسواق. صباثم تقدم الديوان الصوتي الأول للشاعر ابن عامر البدارين. عامريات عامريات عامريات.